اخوان سلام عليكم. طبعا هاي اشتريت لكم مزرعة الكذابين. okay، اول واحد راح اجيب بيها كرار، كل من وصنفه يصعد نخل. كرار كوميدي ابو الليلة حطه هناك يصور ويمثل. عندك حسين موحان يلبس مال عسوله، مال طنش، تمام، مال طنوش. المهم فاخليه هناك هو ومنصور سامي وباقر والولد يركضون وراه، okay، ورسول وضاوي يركضون وراه. واللي يحب يزرع واللي ينضم بمزرعه الكذابين فخلي يجي وياي. واللي عندنا ذيك حلوبه مال بقر، منو؟ ملا عباس وحسين الريفي، بذيك مال البقر اخليهم، تمام، يحلبون بقر ويجفت مكان ينفدنا بملا عباس. الحاصل اللي يريد ينضم لهاي المزرعه، مزرعة الكذابين، اهلا وسهلا ومرحبا بي. تعالوا لي بال live وانضموا بمزرعه الكذابين. اللي يريد يجي هلا بيه، سجل اسمه بال live.